إذا لا زالت المسابقة. نعم أول واحد ناموس. ألف مبروك. طيب والله هذا قمة الفوز. هذه حفلة الفوز. طيب والله يا هذه أول مرة بحياتي أسوي مقابلة عندنا. طيب والله ناموس يا اخي. لا لحظه، اي هذا التوفيق يا خلاص وقفنا للحظه. اول مره في حياتي بالضبط. عرفت ما شاء الله. من وين ساكن؟ ونعم والله ما شاء الله عليك. اعطيت حبه الفوز. طيبه بينكم كيمياء غريبه. صاير من هنا تباع عندك. من هنا تباع عندك هم. متعود عليه. مصابه التمرين، مصابه التجليس، اي مصابه عندكم معطيك. اللي نحب لك. الحصان متعود عليه وتعود عليه. اهم شيء الحصان وفهم البادي. اذا حصان وتطبيق هناك انت تسوي فيه اللي تبغاه. اهم شيء قواته. الله عليك وفتح هي اساس كل شيء. هذا قد ما بيتحرك زي لما يكون بيتحرك. والله يا ناموس تستاهل جعلان، تستاهل يا البطل. حفظك ان شاء الله. ناموس